إلا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو من يملك السمع والأبصار لا إله إلا هو من يعلم السر والجهر لا إله إلا هو الحي لا إله إلا هو القيوم لا إله إلا هو الرازق لا إله إلا هو الخالق لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قيل لا إله إلا هو يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا هو ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اعلموا أن الدنيا دار دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت. اعلموا أن الدنيا دار الآخرة. إبراهيم ويقول آدم سفي الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي ويقول داود خليفة الله نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول رسولنا وحبيبنا محمد رسول الله يا رب أمتي أمتي. ويقول الجبار جل جلاله وعم نواله عبادي عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وخاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من قعد وقام. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أول الصحابة وأفضلهم بالتحقيق خليفة النبي بلا فصل إمامنا
أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى مزين المنبر والمحراب الزاهد الأواب الناطق بالحق والصدق والصواب الذي كان رأيه موافقا بالوحي والكتاب، الشهيد المظلوم في المحراب، إمامنا أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيمان جامع آيات القرآن، الشهيد المظلوم حين تلاوة الفرقان، إمامنا أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب السيف والقضاء وناشر العلم والهدى، أنيس النبي في البليات والمصائب، مظهر العجائب والغرائب، أسد الله الغالب، إمامنا أمير المؤمنين وإمام المسلمين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى سيدين السندين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدات الطاهرات الأربعة بنات النبي أم خير البرية زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة، وعلى آل بيت المطهرة خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهن، وعلى عمي شريفين المكرمين المعظمين عند الله والناس سيد الشهداء الحمزة وسيدنا العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى كل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم، تعادلوا عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعظم وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله.